خبرينا شو أول شيء عملتيه من بعد ما فليتي من التكريم، وشو عملتي بال trophy؟ يعني الشغلة ما أنا اختراع ذرة، يعني ما أنا بطولة. على فكرة الجائزة لسه معي هون بالسيارة، عم ماخذها معي وين ما كان. أنا ماني مشعوز، مين قال لك إني مشعوز؟ ليش مبين علي إني متضايق شيء؟ بس يعني الشغلة ما أنا كبيرة، ما بدك كل هالقد تبهروها وتسووا بطولة يعني. كثير مبسوطة فيها وكثير فرحانة وفخورة بحالي. لك ولا انت حقك فرنك بساعة الغداء، لو كان في عندك ذرة من الشرفة ما كنت بتشتغل هالشغلة كل. كثير متوترة. صعبة، هي صعبة كثير. شو تعودنا؟ شفنا كمان خلال تكريمك النجمة ماجي بغصن كانت عم تتفاعل مع غنيتك، قد يعني لك هيدا الأمر؟ لك لك العالم الصرماية ناس وسخ جرياتنا والله، طلع عليكم شو واطيين. لما شفتها حسيت دمعت وصار عندي مشاعر كثير قوية. مشاعري مشاعري. أنا بحبها كشخص، وأول مرة بشوفها على الواقع كانت بحفل موريكس دور. إيه؟ شو زي؟ بس كثير انبسطت بوجودها ولدعمها، عن جد I love you so much ماجي. عامل لي حالك ذكي ما. تيم حسن شو قال لك وقتها شافك أول مرة التقى فيك، ومحمد شاكر وحتى ماجي شو قالت لك؟ ايه على السؤال سيدي. ماجي قالت لي ما شاء الله شو حلوة والله يوفقك يا رب وإن شاء الله هيك كملي قوية، وهيك قالت لي. ولك إلهي بتنشلخي من حناكك شلخ.